سلام تانا ببزلكم ويبصحم كورات تخاتاتلتنا لمعلت معخنا زينا جرمن نازر قحوة كمزو علو بوليس جرمن عول علي اتي قدمي كلت معالتي عدو حاموش تقولعو زخونة سدتنيا ايرترا اب جرمن اب غزا ريسا اب كلت سلسة تقوراريزو ترخي وتوهايلو نخل سب النحزن زنبرة فتسامن كابزي تبقي سدما بتم افتي كبابي زنورو بزهاو مسكرنت بوليس جرمن دما نتي بعال غزا ويدما ابو حمش تقولعو زخونة إيرتراوي نبعال تجزؤ إيرتراوي زخونت قتلو توهايلو تتحيزو كم زنبرة زفلت إيو نجرجن أزي جبنا نيازي نبتومنا حجي أكلات دحري مخاد أزي فتصامزي كم زي فتصمو يو مسكرنت كخيلو نجرجن سكابز على تزيئة نجرات كتصاري توهايلون كومدماتي أسكرين مرمراون النات مرمرة دحر مصنح بوليس جرمن قبل علتي جبنا استوهالزي سمو حلالفو فردي ألو بتوساق دما قبل علي كل تساباتنا إيرترا زيجنت زلوهم سدتنياتات نجر جندما تقمتي أب جرمن زخونون توساقي ملأختي أم حلاليفو زبل حبرتا أن تسمعيو كومدما تاقوال عصر تحموش تاقوالو بخبير زخونة موقع توقيا وسبيتال آتيواز نبرتون ناتا دحننت عمل كتون لومي سفح زبل مجلسين والثانيين أم حلاليف يركب زين تا يمثل نزبل زرزر حبرتون نواخم كنبل نخون بتوساق دما بتعميتي محزني زخونن نخل سب دما أزرار زعوا قداي فوتير زلو قداي حنا استبحالت تقراويتي مالتون نفس الد سعودي عرب كابت خيد نحد عامد زغطرة تخون إذا سوزي أدما أب جدة زبحال كتما سد سعودي أب سد سعودي عرب زنبرت نجر جندما عقام المسرح توهايلو كابتي جدة وصيا نابراغو كم زمرحت ناتفلت أنيرو إذا سبزيا ويدما حنا دما مويتا توهالا نابيتسب مرداتي بوصيهو بيتسب دما مرير حزن كم زحلفو زفلتي نجرجن عبد سومن زي بفلاي دما عبد كل تسلسته معلتي قداي حنا زرر زعابا قداي فوتيرو يركب ازي دما حنا بهوتا كم زلا يمناوي كم زمسكرون كم دما توم عاقيتهم ما زلو دما تجارو دللت يومنا تبحال استفلالي ملأختي إننا تمحلال فنيرو لومي علت دما بزعابا قداي حنا ونزوص حابريتا لو زي حابريتا زي دما كاب مغلا مالتون كاب وغرو زبهال بوتايو زي حابريتا اووتي زلو افتي فلما اوانون توم زحازوا دقي وقرا يوم زبل حابريتا ان تسمع تحري مصنع لوم دما بزعوا حنا بزملكه سفح زبل ملأختن مشترن ان وصيركب مالتيو زي انتا يمثل حنا بهوت الله ديلان حوازي آمن بهوتا نهليت نمنتاي مويتا تبايلا نزبل زرزر حابريتا مشتراتن كاف سفلالي محاورا وميديا النوص يوم زركو زينتا يمثل نزبل زرزراتو نواخم كنبل نخون نزي چانل نازي حدش يستدعخون خم سابسكرايب نولخم اوالاتنا دما لايك شر نولخم مدواتنا سكاب موداتا حابيركم ناصلحون فلما تيس كاب زعالت زيان نخل سب ازدر رب زعوا قداي فوتيرو زنبابا قداي اتي قتلت عدو حموش تقولعو زخونت إيرتراوي سدتنيا أب جرمن خلو إن حزنة كم زنبرة زفلتيو قدمي سلسة معالتي مالتون أب جرمن فتس أما قتلت أول علي عدو حموش تقولعو زخونت زي قتلت زي دما هفتق زنسو بترطاريتي بعال جزا تتحيزو كم زنبرة زفلتيو مخنياتو زي قدايزي إزا سبزيئة مالتون أب جزايا زي أسكريناون بمارتيلن بستفالالو مسارحتاتن أو كلتا سلسة تقوراريسو أب جزايا تعاصيوا ترخيوا كابزي حاليف دما اتاقوال 15 عامت قوالاون بخبير زخانة موقعات توقعا ونا صحيتانا وهسبيتال كمزعاتيتو ونزفلتيو زي موقعات زي كفز أمزرائيو اتم دكاتي عشرات دما دهاي معطفيهم نيرم يوم كابزي بستبقسن باركس افتي كبابي بزنورو بستبها ومسكرنت اتي بعال جزا ويدماتي افقاريا بتون حقي جرمن ويدما بوليس جرمن عبيد كسر حقي أو علوه كم زنبرة زفلتيوم باركس كابزي سبقسة اتي ترطرون دحرينا بنا حقي أكلات مخادن كوم دماتي مويتو استرخب ريسا ويدماتي مويتو استرخب أسكرين نمر مراكف لي دحري ممرح أبزل عليزي أسكرين ناي سلسة سوات 10 كم سرخب كافتم سلسة دما اتي حادة أفقاريا كم زخونة قدمي حدا معالتي بوليس جرمن حبريتا أو تينيرو نجرجن أتي بعال جزاجن نسو كم زي قاتلا نجرجن مويتا كم زرخب أيو حبريتا أنها زركب نزيد ما تأمن نتساينوس كابز علت زيان نتمرمر الدحري مزني علتجن أتي سبعيات وهايلو بترطارية تحيزو زنبرة أفقاريا مالتيو قتاليا مخانو مول تراغاقي صلو توم كل تدما اتحنتي
ናታ ዓርካ እንትኸውን እቲ ካልኣይ ድማ ናታ ዓርካ እንትኸውን እቲ ካልኣይ ድማ ናፍቲ ገዛ ብዝተፈላለዩ ነገራት ዝመላለስ ዝነበረ ምዃኑ ተፈሊጡሎ ማለት እዩ። እምበኣርከስ ሎሚ ዕለት ፖሊስ ጀርመን ኣብ ልዕሊ እዛ ሞት ኣዶ 5 ቆልዑ ዝኾነት እሞ ድማ ቀታሊ ሰብኣያ ናይ ካሊእ ከይኮን ድማ ኤርትራዊ ኮይኑ ንኤርትራዊት እዩ ቀቲሉ ዘሎ። እዚ ጉዳይ እዚ ክልቲኦም ስደተኛታት እዮም ናብ ጀርመን ካብ ዝኸዱ ድማ ልዕሊ 4 ዓመት እዮም ኣቑፂሮም ዘለዉ። ነገር ግን እዚ ሰብ እዚ እቲ ዝሕለፎ ፍቅርን እቲ ዝሕለፎ ፅቡቕ ነገራትን ክሕዞ ኣይከኣለን። ኣዶ 5 ቆልዑ ዝኾነት በዓልቲ ገዝኡ ብሞርቴሎ ገይሩ ቀጥቂጡ ከም ዝቃተላ ሎሚ በቶም ናይ ሕጊ ኣካላት ድሕሪ ብዙሕ ምፅራይን ድሕሪ ብዙሕ ምስክርነት ምስሓብን ንሱ ቀታሊኣ ምዃኑ ተፈሊጡሎ ማለት እዩ። እምበኣርከስ እቲ ውሳኔ ድማ ኮነ ተባሂላ ስለ ዝተቃተለት እዚ ሰብ እዚ ድማ ዕድመ ልክዕ ማእሰርቲ ተፈሪድዎ ኣሎ ማለት እዩ። ክቡራት ሰማዕትና ካብዚ ተበጊሱ ድማ እቲ ኣስከሬን እውን ንስድራ ክወሃብ እዩ እናተባሃለ እዩ ዘሎ። ተወሳኺ ድማ እቲ ንኩሉ ሰብ መሕዘኒ ኮይኑ ዘሎ ጉዳይ ሂወት ሃና እዛ ሃና ቅድሚ 1 ዓመት ናብ ስደት ዘምርሐት እንትኸውን ኣዶ 1 ቆልዓ እያ። እዛ ሰብ እዚኣ ዝተፈላለዩ ሕማቕ መገዲ ሓሊፋ ኣብ ስደት ስዑዲ ዓረብ በፂሓ ኣብ ጅዳ ዝበሃል እናነበረት ከም ዝነበረት ዝፍለጥ እዩ። ሃና ዒጋም ንምስትኽኻን ተባሂሉ ድማ ናብ ድሕሪት ተመሪሳ ማለት እውን ኣብ በረኻታት ደንበር ስዑዲ ዓረብ የመንን ክሳብ ራጎ ኣብ ዘሎ ቦታ ድሕሪ ምምላስ እዛ ሰብ እዚኣ ድማ ደኺማ ሞይታ ተባሂሉ ናብ ቤተሰብ መርዳእቲ በፂሑ ነይሩ። ነገር ግን ነብዚ ቅነ እዚ ሃና ብሂወት ከም ዘላ እቲ ትርእይዎ ዘለኹም የመናዊ እናመስከረ ይርከብ። እዚ ድማ ኣብ ሂወተይ ዝበፅሕ ሓደጋ ክስኮሞ እየ። ጉዳይ ሃና ወይ ድማ ሂወት ሃና ምድሓን ግን ክፃወሮም ሂወት ሃና ምድሓን ግን ወዓል ሕደር ክብል ኣይኽእልን ድሕሪ መዋሉ። እዚ ድማ ዝተፈላለዩ ማሕበራዊ ሚድያ እውን እናተቃወልዎ ይርከቡ። ብዝሕዝን መልክዑ ሎሚ ብዛዕባ ሃና ወፂኡ ዘሎ ድማ እቲ ዓጊትዋ ዘሎ ወይ ድማ እቲ ደላሊ ወዲ ውቕሮ እንትኸውን ተኽላይ ዝበሃል ወዲ ውቕሮ እዩ ማለት እዩ። እምበኣርከስ ኣብዚ ሰብ እዚ ወይ ድማ ኣብዚ ተኽላይ ዝበሃል ወዲ ውቕሮ ደላሊ ቅድሚ ሕዚ እውን ኣብ ዝተፈላለዩ ደቂ ኣንስትዮ ዝተፈላለዩ ጉድኣት ዘብፅሕ ዝነበረ ደሞዘን እውን እስካብ 7-8 ወርሒ ኣነ ከፊለያ ኣስጊረየን እናበለ በዓሉ ዝቕበሎ ዝነበረ እንትኸውን እምበኣርከስ ነታ ሃና ትበሃል እውን ሒዝዋ ዘሎ እዚ ተኽላይ ዝበሃል ወዲ ውቕሮ ምዃኑ ሎሚ ተረጋጊፅሎ ማለት እዩ። ቅድሚ ሕዚ እውን ናብ ዝተፈላለዩ ማሕበራዊ ሚድያ ዝተፈላለዩ ጥርጣሬታት ነይሮም እዮም። ነገር ግን ሎሚ ካብቶም ማሕበራዊ ሚድያ ተጠቀምቲ ዝኾኑ ደቂ ውቕሮ ዝወፁ ሓበሬታን ከምኡ ድማ ካብ ዝተፈላለዩ እሙናት ዝበሃል ሓበሬታ ዝወፀ እዚ ሰብ እዚ ተኽላይ ዝበሃል ወዲ ውቕሮ እዩ። ኣዕርክቱ ድማ 3 ደቂ ውቕሮ ከም ዘለዎ እዚኦም ኩሎም ድማ ተኣኪቦም ነዛ ሰብ እዚኣ ወይ ድማ ንሃና ዓጊቶማ ከም ዘለዎ እዩ እናተሓበረ ዝርከብ ዘሎ ማለት እዩ። እምበኣርከስ ንሎሚ ዝወልናዮም ዝርዝር ሓበሬታና እዚኦም ይመስሉ ነይሮም። እስካብ መወዳእታ ሓቢርኩም እናፀናሕኩም ካብ ልቢ እናመስገና ኣብ ዝቕፅል መደባትና እስካብ ንራኸብ ሰላም ሰናይ ፃንሕቲ ይጎረልኩም። ሰላምታ ይንዓኹም።